السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. لو لسه أول مرة تشوفوني متنسيش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة هنعمل زينة بسيطة جدا من أي كيس عندك، مش شرط كيس الشيبسي. احنا هنا قدامنا كيس شيبسي، ممكن تعمليها من أي كيس عندك، من أي شنط موجودة عندك. تمام. طيب يبقى احنا اتفقنا من اكياس شيبسي او اي اكياس عندك، اللي هي الاكياس الشنط بتاعه السوق او الاكياس الشفافه، حتى تقدري ان انت تعملي بيها الموضوع ده. سهله جدا جدا. احنا اول حاجه لازم نمسح طبعا الكيس، احنا نفتحه من الجزئين الناحيتين الاول. يبقى محتاجين الاكياس، محتاجين مقص، محتاجين خيط، ويا ريت يبقى معانا مسدس الشمع هنحتاجه. طيب يبقى كده نقطع بالشكل ده الجنبين، هنقطع الجنبين بس، انا هقطع الجنبين بس بالشكل ده كده كده، وبتقطع معايا بكل سهوله كده. انا عايزه الورقه تبقى بالشكل ده معايا، شايفينها ازاي اهي. طب هفتح التاني برضو كده تمام. طيب عشان اعملها انا عايزه منديل كده، ونمسحها كويس قوي عشان انا عاوزه الطبقه اللي بتلمع دي. ممكن تعمليها على الناحيه الثانيه، ناحيه الرسومات، تمام، وممكن تعمليها على الطبقه اللي بتلمع. يعني انت ممكن لو هتعملي اكتر من زينه اعملي واحده كده وواحده كده، يعني واحده بالشكل ده وواحده بالشكل ده. طيب هنعمل ايه بقى؟ بناخد كده، هنقص الاول الحرف ده ونظبطه بالشكل ده كده تمام. وهنا كمان عشان تطلع معانا شكلها حلو ومظبوط كده. مش عاوزه تقصي مفيش مشكله، انا قلت عشان تطلع مظبوط. الحرف ده احنا هنسيبه زي ما هو، الحرف ده انا مش هقصه لاني انا عايزاه، هو ده اللي هيساعدني ان انا احط فيه الخيط. تمام كده. والتاني نفس الكلام، نقص كده كده، ونقص كده بالشكل ده. تعمليها بقى باكياس صغيره اكياس كبيره مفيش اي مشكله خالص. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هبدا الف ده كده، هلفه كده، لفيه اي حاجه مفيش مشكله خالص. تبداي تلفيه من هنا كده اهو كده. المهم وانت بتلفي مش هتتني الجزء ده، عشان الجزء ده هنسيبه كده كده. فاهماني ازاي؟ انت هتقطعي لحد الجزء ده، يعني ازاي اهو كده، وتقطعي بقى ايه رفيع بقدر الامكان، قطعيها رفيع كده بالشكل ده كده اهو كده. يبقى انا سايبه الجزء اللي فوق عشان كده ما تنتهوش، عشان ما تقطعش معايا، عشان زي ما احنا اتفقنا احنا عاوزينه كده بالشكل ده. طبعا بتبقى جامده، فمحتاجين المقص يبقى حامي معانا، او تقسميها ارفع من كده شويه، يعني تخليها رفيعه وتخليها هي التانيه كبيره مفيش مشكله كده اهو بالشكل ده كده اهو. معانا دي الجزء اللي طلع معانا، حتى الجزء اللي اتقطع ده ممكن برضو هنكمله كده كده في الخيط مفيش مشكله خالص. هعمل التانيه دي برضو اتنيها وهوريكم ازاي تطلع معانا. طيب وادينا بعد ما عملناها بالشكل ده، في حين ان انت ممكن تسيبيها كده وممكن تخليها الناحيه التانيه. طب انا ممكن اخليها الناحيه التانيه ازاي؟ وممكن تقطعيها وهي مقلوبه على ظهرها، عشان تبقى معاكي شكلها مظبوط. لو انت عاوزاها بالجزء اللامع مش عاوزاها بالجزء الملون ده اهي بالشكل ده كده كده كده
شايفين كده بقت معانا اهو. ده كده الجزء الايه اللامع معانا اهو. طب هنحطها ازاي بقى في الخيط؟ انا هجيب الخيط كده، انا عايزه الخيط واحطها كده بالمسدس الشمع، تمام. وطبعا هنحط التانية جنبها. طب انا عاوزاها بالجزء مثلا ده كده، هنجيب الخيط، وممكن الخيط برضو كنت دخلتيه فيها قبل ما تقصي، هتبقى افضل بكتير قوي قوي كده. الخيط هيبقى كده، هتبقى الزينه معاكي بالشكل ده، لما تيجي تعلقيها تبقى كده. بصوا كده بقى نحط ايه بالشكل ده كده اهو. انا بس عاوزه اوريها لكم تبقى كده. شايفين الزينه هتبقى عامله ازاي؟ ودي كده زينه رمضان، ممكن تعمليها في اي وقت لو هي على الجزء اللامع. اتمنى تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.